السلام عليكم خاوتنا العزاز الغاليين، ان شاء الله كما راكم لاباس، كما راكم بخير. حبيت ندير هاد la vidéo مادام راكم تعلموا في React. لازم تعرف كيفاش تباسي data بين ال components تاعكم في l'application تاعك. bien sûr الفيديو هذا ما فيه ماهوش خاص، ماهوش تابع لل hooks، mais راح يفيدك en tant que React developer وراك تعلم في React. باش تباسي data بين ال components تاعك عندك ثلاث حلول. الحل الاول اللي هو ال props، الحل ال deuxième اللي هو ال Context API، الحل ال troisième اللي هو Redux JS، وهذا راه بين قوسين library. وهذا اسمه هادو ال props وال Context API حاجه حوايج déjà built in في React، تسمى مبنيين في React وتستخدم بهم و تباسي بهم data بين ال components تاعك، مش كيما Redux. Redux لازم تانستاليه وتخدم به، ثم حاجة واحدة أخرى كامل في الخدمة بين هادو الزوج، بين حاجة déjà built in وحاجة شغل راح تجيبها من برا، تما تنستاليها وكامل شغل تضيف library في l'application تاعك في React. ال props باش خلينا نقولو ال props وال Context API باش تباسي ولا باش كي تخدم بهم، وراح يجي وقت وين الخدمة بهم تولي تعيي. اذا كبر ال projet تاعك، c'est logique راح يكبر الكود تاعك، bien sûr راح تتعقد الامور تاني، خاصة اذا بقيت تخدم بال props par exemple ولا بال Context API. راح يجي par exemple ال props باش تخدم بها، لنفرض عندنا component اللي هو ال app اللي راني فيه، ال app، ومن ال app عندي ابن اللي هو ال top، ولا خلينا نقولوش top، خلينا نقولو ال middle، voilà. وداخل ال middle عندي component اسمه، خلينا نقولو اسمه last، خلينا نسميه top، voilà. وداخل top عندي component اسمه last. دوك ال data اللي راهي في ال app لهنا وحاب نباسيها لل middle ولا حاب نباسيها لل last، تسمى من app حاب نباسيها لل last، تسمى بال props. اذا حبيت نباسيها بال props راح نباسيها من app نباسيها لل middle، ومن ال middle نباسيها لل top، ومن ال top باش نباسيها لل last، وال last يخدم بها ويخدم بال data هذيك اللي تباسات. تسمى امر مكلف شويه وتريح شغل تباسي data هكذا، surtout اذا عندك بزاف components وبزاف شغل الكود معمر في ال components تاعك، خاصة اذا ال logique تاعك معقد شوية، راح يولي الامر مكلف شوية، خاصة اذا كاين بزاف. par exemple انا عندي واحد اخر، par exemple pictures par exemple، ولا انا عندي component واحد اخر، components 2، components 4. imagine ال data راح تفوت على هادو كامل باش توصل لل last، وال last اللي راح يخدم بها، وراح نطيحو اذا كبر الكود تاعك بزاف راح تطيح في واحد ال problème يقولوا له، نقولوا له احنا في React لهنا يقولوا له prop deep drilling بال anglais، واللي هي الحفر العميق، شغل تريح تحفر، تريح تدخل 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 في ال components باش تباسي data، وهذا امر راح يكون يعيي بزاف، مش شويه، يعيي بزاف كاع. ال Context API لا لا، ال Context API par exemple عندي في ال app لهنا، par exemple لهنا عندي ال app، عندي ال data تاعي راهي في ال app، باش نباسيها نروح direct لل last لهنا، ولا هادي سهل لك شويه par rapport ال props. دوك نشوفو في التطبيق العملي تاعنا. دوكا وعندنا الحل الثالث اللي هو library Redux. Redux راح توفر لك store كبير من ال data، واي component يحتاج هذيك ال data يعمل action لل data هذيك ويجيب data تما من store direct ويخدم بها. سامحوني على la voix parce que راه كارثة la voix تاعي. Sinon نكملو. المهم خلينا نخدم بال top direct، n'importer ال top تاعي، top component، import top، voilà ال path تاعو هاوليك. نجي نفتح ال components تاعي، عندي ال data هذه اللي هي ال name اللي هي رافدة string يونس، نباسيلو username، افتح ال curly braces ونباسي ال name اللي راه رافد يونس. نروح لل top تاعي بال props، نحب نكتب props.username اللي راه رافد ال name تاعي اللي هو يونس، ولا نسهلها على روحي باختصار نكتب direct username بال destructuring syntax، تسمى destructure ال username direct بلا ما تضل تكتب props.username ومن بعد même لهنا تكتب props. تمام، même كي تخدم بال JSX راح تكتب props dot، ثم تسهل على روحك، تفتح curly braces تاعك وتحط ال username. نجي لهنا par exemple في ال h1 my username is، نفتح curly braces ونحط ال username اللي راه رافد ال name تاعي اللي هو يونس. Voilà، خلي باش نسمو الاسم. Voilà، my username is يونس. اقدر باسي ال data بال props. سيبريمي ونروحو لل context API، سيبريميو هادي تاني. نجي برا ال component تاع ال app تاعي، نجي لهنا const، نسمي ال user، نسميه username par exemple، username context، سموه كيما تحبوا نتوما. ال context اللي راح تكريوه يساوي create context، نفتح القوسين تاعي. ولا هنا ما كان عندي حتى initial value تاعي اللهم، تسمى اذا حبيتوا تحطوا حطوا، ما كان حتى مشكل. المهم لهنا الحرف الاول تاع ال name تاع ال context تاعك اللي راح تكرييه، سامحوني، المهم يكون upper case، parce que كي تجي تكتب لهنا وتحطو وتخدمو كانه component، اذا حطيتو minuscule شغل ديوك ال i هذه كبيره صغيره، React راح يفهمو كانه HTML tag، تسمى لازم تخليه upper case باش يفهم كانه component، باش يعرف كانه component وشغل يتعامل معاه كانه component. تسمى voilà ال context اللي كرييتو، نفتحو كانه component، قلنا dot provider، هنا يولي هو ال provider، هو اللي راح يوفر لنا ال data هذيك. نسكر ال component تاعي، وال component اللي راح نباسي له data هو اللي نعمل له wrap داخل ال provider، شغل يحضنه، شغل يولي داخله. Voilà، وال provider هذا راح يدي value اللي هي ال data اللي راح نباسيوها، كيما عندنا لهنا اللي هي يونس اللي هي ال name، ثم نباسي ال value هنايا ال name. حاجه ما تنساوهاش باش نخدم باش نباسيه هذا ال context لل top، قبل ال const نعمل له export باش نقدر نستخدم به في اي component برا ال app تاعي، parce que لو كان ما نديرش export ما نقدرش نخدم به تسمى في ال top. نجي لل top، نمبورتي ال context اللي خدمتو from app component، تحطوا ال path تاعكم لهنا تاع ال context اللي كريتوه في ال component اللي كريتوه فيه تما. Voilà، نجي لهنا ال context تاعي لهنا يولي consumer، ما يوليش provider، يولي هو ال consumer ويكونسومي ال data اللي باساتها اللي باسيناها له لهنا. Voilà اللي هي ال name، قلنا راح يولي consumer وداخله لهنا راح يدي callback function. ال callback function راح تدي ال name اللي هي ال data h1. H1 my username is، خلينا نسبريمي هادي برك، is name. انا خلي ندير return. Voilà، هكذا رانا باسينا ال data بال context API. وال différence تاعهم، différence راه اذا خدمت بال props، اعرف باللي ال props راح يفوت ال data، راح تفوت على كامل ال components باش تباسي data، alors top راني باسيتو direct. انا تسمى كرييت ال context لهنا، امبورتيتو لهنا من ال components تاعو، ولا هنا تجي تخدم نفس الخدمة. Voilà، تسمى هنا يكون provider تعطيه ال data تاعو اللي راح تباسيها له وين؟ هنايا في ال components هذا. اذا عندك شحال من components هنا، تقدر تزيد شحال من components تاني. اذا عندك، كما عندي انا لهنا ال middle، عندي last، عشان تقدر تباسي ال data لهادو لشحال من components normal. Voilà، هذا هو كان الفيديو تاعنا على كيفاش تشيري data ولا تباسي data بين components ال components. و Redux هو library كبيرة، وبين قوسين خلي مش باش نخلعكم، شغل جاية معقدة شوية باش تفهمها. Sinon voilà، هذه هي. هكذا تباسي data، تكونوا فهمتوا كيفاش تباسيو data بين ال components بعضهم. J'espère الفيديو كان فاتكم يا لو كان شوية. اذا ما فهمتوش اي حاجة ولا، تواصلوا معنا في ال groupe تاع تيليجرام. اي حاجة ما فهمتوهاش، اي حاجة حابين تفهموها، مرحبا بكم. والسلام عليكم، ربي يوفق الجميع ان شاء الله. السلام عليكم.